يا شباب أسألكم بالله لا تتركوا سوريا لحالها. لليوم العاشر لسه الحرائق مستمرة، تقريبا تمت محاصرتنا من قبل النيران. لليوم العاشر لسه الحرائق مستمرة بجبال الساحل رغم الجهود الجبارة اللي عم يبذلها عناصر الدفاع المدني السوري والتركي والأردني، ورغم الجهود الجبارة للحوامات، لكن لسه الحرائق مع الأسف مستمرة لليوم العاشر على التوالي. جبال بأكملها عم تحترق، عم نشوف جبال وأودية عم تحترق بشكل كامل. حتى الأودية على اليمين وعلى اليسار بتلاقي النيران محاصرة المنطقة من اليمين ومن اليسار. جهود جبارة عم تنبذل، تم بفضل الله انه ايقاف تمدد النيران باتجاه كسب لان منطقة مأهولة او فيها كثافة سكانية كثير كبيرة. الهواء عم يؤدي لاشتعال حرائق جديدة، هي النقطة من شوي او من صباح اليوم تم اطفائها، لكن مع الاسف اشتعلت من جديد وقت طلع شوية هواء. زيادة وتيرة الهواء عم تؤدي مع الاسف لارتفاع او انتشار النيران. الشيء اللي جيد بالموضوع انه بفضل الله قبل شوي وصلت الفزعة القطرية، وصلت 5 طائرات مكونة من أو محملة بحوامات وبعربات إطفاء وبكادر إطفائيين، ما يقارب 138 من رجال الإطفاء وصلوا، وراح يدخلوا خلال فترة قصيرة، خلال ساعات قليلة راح يدخلوا للعمل إن شاء الله. في بعض منهم وصل الآن عم يستنى المعدات، والبعض الآخر على الطريق وصلوا بفضل الله عز وجل. لكن نحن بانتظار الفزعات الثانية، بانتظار فزعات أخوتنا. نخيناكم يا شباب، أسألكم بالله لا تتركوا سوريا لحالها. سوريا تعبت وعم يبذلوا شبابها وكل اللي وصلوا عندهم أقصى طاقة ممكنة، عم يبذلوا أقصى طاقة ممكنة. فأسألكم بالله لا تتركوها لحالها. مشكورين أخوتنا القطريين، راح يدخلوا للعمل خلال ساعات قليلة، ربما الآن دخلوا ببعض محاورات العمل أو عم يجهزوا، لكن نحن بانتظار مزيد من الفزعات. النار عم تطلع من كل مكان، من الأرض، في لهبة عم تطلع من الأرض. فيا شباب هاي رسالتنا بأنه لا تتركوا السوريين لحالهم. بأكثر من مكان واجهنا رجال اطفاء عم يلاقوا صعوبه كثير كبيره بالوصول للحرائق، لانه وين ما رحنا بنلاقي احذر الغام. حتى في الغام شفناهم باماكن نحن اللي حاطين لافت احذر الغام، او حطينا بعض الحجار لننبه الناس من انهم ما يوعوا فيه. الالغام من كل جهه، كل شوي بيطلع صوت انفجار ناجم عن انفجار مخلفات حرب او انفجار لغم. الكارثة كثير كبيرة فوق ما تتصوروا. لليوم العاشر لسه الكارثة موجودة. فأسألكم بالله لا تتركوا هدول الشباب، هدول الأبطال اللي تعبوا، لا تتركوهم لحالهم. نحن بانتظار الفزعات، بانتظار انه تنتشر هاي الكلمات بكل اللغات، ليتدخل الاتحاد الأوروبي وتتدخل كل دول العالم. نحن بانتظار فزعتكم، نحن عم نستناكم.